السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد سعد سرور، اسم أبي سيد الرحمن سرور. أنا طالب شرعي، أنا أسكن في بدغرام. حفظت القرآن في 2 والحمد لله. حفظت عند قارئ نياز رحمه الله المحترم. أنا أدرس في جامعة علوم القرآن. تقع هذه الجامعة في راولبندي. اسم مدير الجامعة الشيخ المولانا سعيد الرحمن سرور المحترم. التحقت بهذه الجامعة في سنة الحالية. في جامعتنا 6 معاهد: معهد التحفيظ القرآن، معهد التجويد، معهد الدراسة للمنهج النظامي، معهد اللغة العربية والعلوم الدينية، معهد العلوم العصرية، معهد الإفتاء. أدرس في معهد اللغة العربية والإنجليزية المسمى حفاظ Education System في راولبندي. أدرس في القسم العربية للحفاظ. اسم عميد المعهد الشيخ المولانا شيخ عطا الله شاه بخاري المحترم. أدرس اللغة العربية والعلوم الدينية لأنها لغة القرآن ولغة نبينا صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنة. هذه اللغة سهلة جدا. في فصلنا 21 طالبا ما شاء الله. جميع الطلاب في صفنا حفاظ كلهم مجتهدون ويحترمون الأساتذة والحمد لله.